العش بين الماء وشفة الكأس سفوح ملساء يجلدها الريح فلنصعد إلى السطح. يقول الطائر الطنان هذا من سري أين مناخيركم لا تحلق الجدران. هذه بداية الغيم. هنا أقف على قدمي هناك إلى حيث يطير الضوء بداية هطول المطر. غني يا ولدي كالريح بين زيتون الحقل اقتلع نرجسا ينمو على حافة البئر واستأصل التينة الملعونة فالكيمياء وإن شفت لحين صدر النافلة فإنها تحلق جدائل الفرد في الآجلة. ليس أنجع للماء في نسل العشب من روث الحيوان وصبر الزراع على الزروع وأغلال الفصول. صبر الأم إن حبلت تغني لتضور الشوق تطبخ حجارة للفجر المأمول. رأيت نملة وحبة كمأ تدحرج إلى مسكنها. سيقال بعد إن نحات الحروف ينفض الغبار على الحقائب. يرى الزمان رفاته يتمسح بخبط الخريف. يقول لي إن استطعت أن تشيع جنازتي بعشب فقد أزحت عني وعنك بطر ساقي بأكبر المصائب. أنا أمازيغي ذرة من ذاكرة دن ومسحة طيرتها فلزقت بهضاب الظهر. أريد أن أصافح الأمازيغ بقراميد البحر بحضن الشمس بقطرات المطر بصيحة الديك بالنجوم والقمر بالعشب والشجر بأعشاش اللقالق عالية تصيح بالعاصفة من قمة الصحراء. هذه بداية الغيم. هنا أقف على قدمي هناك حيث يطير الضوء بداية هطول المطر. ليس فقط باسم تغريدة ما فأنا من عصافير الحقل أو باسم ذاكرة الوقت فأنا الجبل والسنديان والوعل أو باسم المفارقات في الأصل في البداية المعلمة في أفراس شهدت أم لم تشهد على صوى الخيمة على هامات على هامات تكسر سوار الماء وتعري ساعد الغيمة. هذه بداية الغيم. هنا أقف على قدمي هناك إلى حيث يطير الضوء بداية هطول المطر. أريد أن أخرج من عروق أحشائي وأجلو المرآة. يدي ترتجف إن أمسكت صخرة إلا أن تسكنني دكان حلي فأقبل الماء بلا أود وأحرك قرار البركة فأقبل الماء بلا أود وأحرك قرار البركة إلا أن أسمعها وشم الجبال لتمزق الحبال ويسلم الفحم والعشب والجلد من الإبرة وتسلم النساء من الوشم والكومة.
إلا أن يلفها ورق يحمل قصيدة، أو يخشخش من نسمة تلهو بجدائل أهزوجة، أو تطير مع الريح، أو تطير مع الريح أغنية تقيم أعراسا فترقص الآفاق البعيدة. بيننا ألف كلمة وكلمة وألف أغنية، فلنشيد جسورا لتلل الحرية. بيننا ألف سيل وسيل، بيننا جداول تنحدر إلى بحر تلل الحرية، ونصعد فالدرج إلى السقف نراه بداية الدرب، والدرب قد يكون طويلا حتى الغفلة، وقد يكون أقصر من جناح ذبابة حتى الفجأة. فلنعتني بالرخام ورقش الصدى، فإن صادفنا ما يموت منا في درب قيل إننا نسجنا المدى. فالتاريخ أن تخرج من العين النظرة، أن يبحث الريحان عن مسكن الريح، وتحج الزهرة إلى الشمس في الزحمة. فوشو الحديد عفت عليه السنين أطفأته الصدأة، الأمازيغي نبض كامل يرسم لوحة، أياد وأدوات وألوان ترسم نملة. وشكرا.